الحكم هذا اللي صدر في القروان مش ما عادش نجم يدخل القروان، هذه ما عادش. هي التغريب هذه ما عادش موجوده، نحيناها هذه، مش معقولة هذه. أنا ما ندخلش في القضاء، لكن فما حاجات ما يقبلهاش الانسان. ولا الطفلة اللي في كيف ولا شنو. انا عندي خليه هوني يتبعوني في الامور هذه، انا ما نجمش نتبع كل شيء ويلفتوا نظري، ولكن انا شنو معناه؟ يعني توا طفله عمرها 17 سنة في برا شنو تعمل هي؟ وبرا عندها الحق ولا ما عندهاش؟ يعني المعاملة بتاعها ما تكونش نفس الشيء، برا ما عندهاش الحق، ولهذا بيتوها قال لك في الجول، والجول انا نعرفهم كنت فيهم، يعني معناها نهار كي عام على السيمان وعلى كذا، معناها مش باهي. والحوض اللي ساعة ساعة يهيجوا ويشكروا في البندية ويشكروا في كذا، يقدموهم أحرار، ما يجيش يعني، ماشي. وبرا كي ثبتوا ولا شنو؟ لا، مش يصير بها؟ عمرها 17 سنة ولا 14 سنة. ممكن هذا كله يلزم نغيروه. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.